اشهر محل الحلويات بمصر صلح كيكة الهبة، تراه موجود بالرياض، من اشهر المحلات اللي تصنع الحلويات بمصر، واخيرا وصل للرياض. حلويات اتوال عنده 4 فروع حاليا بالرياض، ومتاكد انه يبي يكسر الدنيا. عنده منتجات جديدة جاي نجربه، جاي خصيصا علشان هذه كيكة الهبة، صدق اعشقه. ركز على الطبقات، شوكولاتة بعدين pistachio وكنافه بعدين كيك براوني. بسم الله. نكهة ال pistachio مع الكنافه والشوكولاته حكاية ثانية. تجون لمه لازم تطلبونه. ركز على الطبقات. وهذه ام علي لازم فستق معه. ام علي على اصوله. وهذا الرز بالحليب. حلاوته موزونة مرة. وقت اللغوصة حلوياته بكثار، تحتار وش تختار. هذه البريف رول. سلام.